السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم. معاكم محمود السيد. النهاردة أول حلقة بصورها وأنا صايم. أحب أقول لكم نصيحة: أكثروا من الصيام في رمضان. أنت مين؟ جواب إيه؟ أنت دارس الموضوع اللي بتتكلم فيه ده؟ أنت دارسه؟ إيه ده؟ أنتوا دارسين الكلام اللي بتقولوه ده؟ حلقة جديدة من مش ممكن. لا مش ممكن. مش ممكن يبقى. عندنا نوعين من الترفيه بنستخدمهم علشان نصلي صيامنا او نضيع صيامنا. عندنا مثلا الانستجرام او الفيسبوك. تدخل الفيسبوك بقى تلاقي الناس كده كلها قلبها عابر بالايمان والتقوى والحاجات. تلاقي اللي كاتب: عليكم بالصيام من الفجر حتى المغرب، اكثروا من الصيام في رمضان. وتلاقي اللي كاتب لك ايه: ما اجمل سماع الاذان والمؤذن اثناء صلاه التراويح، وهو ما يعرفش حاجه عن صلاه التراويح ولا بيصليها اصلا. اما الانستجرام فاحذروا تدخلوه وانتوا صايمين، لانك هتبقى عامل فول لحماده ابن عمتك الفوتوغرافي اللي هتلاقيه منزل لك ايه كل يوم فطار. هيقعد بس هقول لك الاكل اللي هم اكلوه. نعم انها اللحمه الجميله مع بعض التوابل. المشكله مش اللي هو بيقعد يصور او كده، المشكله اللي الصوره هتفضل تلف على مدار 24 ساعه وهتوصلك وانت صايم، فهتبص لها تقول ما هذا. عندنا برامج المقالب في رمضان. بيكون عندنا رامز جلال وهاني رمزي. بالنسبه لرامز جلال فهو عامل لنا برنامج لطيف جميل خفيف خالص اللي هو رامز تحت الارض. رمضان كريم وكل سنه وانتم طيبين. ايه هو دي يا مؤمن؟ الله ممكن تقوله مش هيقدر. في البدايه خالص طالع يقول كل سنه وانتم طيبين، وهو طالع يعذب الناس يقول لهم كل سنه وانتم طيبين، هطلع ميتانكم السنه دي، كل سنه وانتم نايمين. لا، وبعد كده ايه طالع من تحت الارض كده، طالع لك حركه بتاعه اندرتيكي لما كان يطلع لك من تحت الارض كده ويعمل تن ها ويطلع من تحت الارض. كاي برنامج بيتعرض في رمضان، اي برنامج مقالب تلاقي لازم الناس تطلع تصل بس. علماء تكلموا كتير جدا عن موضوع الصويت. يعني انا عايز افهم حاجه: لما انت تشوف حاجه مثلا مخيفه او حاجه غريبه طالعه له، انت تصوت ليه؟ لما انت تصوت مثلا تقول لا ده انا خفت، ده بيصوت، او ماي جاد، لا انا مش بعمل لك حاجه، انا ماشي. انا عايز افهم مثلا، يعني انت لما تصوت للحاجه دي هتخاف منك مثلا وتمشي؟ يا ما افهمه، انت الصوت ما بيعملش حاجه. ان كنتش تعرف تجري اجري، ما بتعرفش تجري تقعد ساكت وتصوت. انت بس يا رامز ربنا يخليك تقتل مين بس؟ انت لو تعرف تولع فيهم ولع فيهم. الناس الممثلين دي اللي واكلين ولع اقسم بالله. يعني اللي واخد 30 مليون على مسلسل، اللي واخد 45 مليون، واللي واخد 40 مليون على مسلسل واحد بس، واخد فلوس يا جماعه بالعبط. دلوقتي لما واحد ياخد لك 40 مليون والرئيس بتاعنا ذات نفسه مش معهوش، عارفين الثلاجه بتاعته معهوش الا ميه بس. والله العظيم أنا قعدت 10 سنين تلاجتي كان فيها مية بس ومحدش سمع صوتي. بالنسبه لهاني رمزي لما شاف رامز جلال بيعمل برامج ناجحه، لا جاب يعمل رامز توت عنخ امون، لا بيعمل رامز في البحر، ولا رامز مع الجرش، ولا رامز بيلعب بالبتنجان. المهم ان الموضوع ناجح وجميل. قال لي وانا ما بقاش ناجح انا كمان واعمل برامج مقالب وهيصه ولما اتفرج على البروم بتاع هاني رمزي، تحس ان هو برضك هو بتاع رامز جلال بتاع رامز تحت الارض. يحس ان هم الاتنين شبه بعض، بس ده في صحراء وده في غابه. بس هنا برضك بيختلف ان هو السنه اللي عدى كان عامل عربيه، والسنه دي معاه عربيه اصليه برضك مش هيدفع ايجار كل شويه. هو قال له تاخدها بالسنه ب 20 جنيه، قال له ماشي يلا نعمله بقى مقلبين بالمره. وكالعاده هتلاقي نفس رده الفعل بتاعت اي برنامج مقالب. هتلاقي الناس بتصوت، هي تبقى حاسه بيقول لهم بص كده انتوا لما تصوتوا مفيش ضحك بس، فتدخل تتفرج تلاقي هو صويت برضه. نفسي مره اتفرج على برنامج مقالب الاقي الناس بتدخل الاقي الناس بتضحك عايز ضحك. ارحمونا. بالنسبه لضيوف رامز جلال وضيوف هاني رمزي، انت تحس كانك تتفرج ان السنه دي رامز جلال هيجيب مين ومين ومين، هتلاقيهم السنه الجايه عند هاني، وهاني اللي هتلاقيه عنده هتلاقيه عند رامز. يعني بيتبادلوا كده الناس كده، انت معاك النهارده الخمسه دول وانا معاك الخمسه دول،
تمام ماشيين بطريقه 4-4-2. بس في حته انا اكتشفتها، حته المفروض اخد عليها جائزه نوبل في الحاجات. اعرض يا ابني. ما هذا انا عايز اعرف مها احمد بتعمل ايه هنا. اللي محدش يعرفه ان مها احمد السنه اللي عدت طلعت مع رامز جلال وطلعت مع هاني رمزي، والسنه دي برضه طالعه مع هاني رمزي. يعني انا مش فاهم ايه انت مالك؟ يعني هي بتروح لهم والنبي يا جماعه انا حالتي الماديه صعبه جدا وما بعملش مسلسلات، يعني تاخدني معاك السنه دي اعمل مال. انا عايز افهم انت بتعملي في برامج المراجعه دي، انت كل شويه تطلعي، انا جرفت منك وربنا عايز اشوف حد جديد بقى. مش ممكن يبقى. بس كده يكون انتهى الفيديو. لو عجبك الفيديو او حسيت اللي هو عجبك اعمل لايك للفيديو، ولو انت مش مشترك في القناه اضغط على اشتراك في القناه علشان الدبان ما يجرفكش في البيت. لو انت عملت اشتراك مش هتلاقي ولا دبانه في البيت. اضغط بس اشتراك وقول لي ما عادش في دبان ولا لا. واهم حاجه زر الجرس عشان في ناس بتسالني انت رفعتش حلقات ولا لا. اضغط على الجرس ده علشان يوصلك تنبيه تيري انت محمود رفع فيديو الحق يتفرج عليه كده. تمام؟ كان معاك محمود السيد. ما تنساش تعمل اشتراك علشان الدبان ما يزهقكش وما يجرفكش، عشان احنا في رمضان وكل سنه وانتم طيبين والله ما اني صايم. سلام. Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her, but she messed with the temperature. Heart wrote the song, but I am the messenger.